السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكون اموركم بخير وعلى خير. رمضان مبارك سعيد والله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه، لانه ما بقاش لي بزاف البنات. جيت باش نشارك معاكم هاد الروتين اللي غادي يكون محفز البنات، وتنوضوا تنتوما للدويره ديالكم وتشقاو. اللهم تشقاو وتحيدوا عليكم الشقا ديالكم. هنا البنات بديت بالعجينه كيف ما كتشوفوا. المهم انا قلت لكم رمضان مبارك، واخا باقي ما دخلش ولكن راه على الابواب، يعني ما بقى لي حتى شي حاجه. نهار الثلاث ان شاء الله ولا الاربعاء، المهم في الشك. المهم شي تيقول الثلاث شي تيقول الاربعاء. هادشي اللي كاين هنا كيف ما كتشوفوا. رانا البنات كنعجن باليمنى، ما عرفتش علاش كيبين لي التليفون كان بانني كنعجن باليسرى والله العظيم البنات. المهم هنايا قلت صافي حيدت البلاصه هذه، حيدت منها كلشي حيت كان فيها الفران، كان فيها تيرموسه. المهم شحال من حاجه كانت هنايا. قلت هذيك الثلاجه اللي كاينه في الكوزينه غادي نحولها، وغادي حيت مع في رمضان كيكون طياب بزاف في العشيه، وفي العشيه تيكون شويه الحال سخون، ماشي بحال مني كنا بحال هكا تنطيبوا الفطير والغدا، وفي العشيه كنطيبوا غير شي حاجه خفيفه بحال هكا. قلت هنا نحول الثلاجه كيف ما كتشوفوا، حولتها لهنا في هاد البلاصه نيت المراح، راه هنا فين كنت دايرها في الاول. وصافي هادشي اللي كاين. المهم هنايا البنات كنحول وكنهضر مع وليداتي ومع راجلي هنايا. حولتها وجيت هنا غسلت هذوك ما شنو كيقولوا لهم يا ربي، هنا المجوره البنات، المجوره هادو اللي غادي ندير فيهم هذوك الميعنات اللي تحت البوطاجي، اللي تحت البلاكارات. صافي هنا عرفتي شحال عندي ديال الروينه البنات، اقسم بالله عرفتي بحرا يلا ريحت باش ندير لكم المونتاج. راه حتى السبعة دابا، راه السبعة ديال العشيه ما عادش كندير لكم المونتاج. يعني نط مع الصباح نضنا مع ديك السبعة هكاك، مع 8 بحال جويه 8 جويه 7. ولكن نضنا نيشان. اليوم راكم عارفين تيكون عندي السوق. انا فاش كيكون عندي السوق تنجبد الروينه كامله، ما عرفتش انا واش، والله ما عرفتش. خاصني يكون عندي السوق ما نجبدش انا الروينه. هادشي اللي كاين البنات. سمحوا لي على الازعاج. راجلي كاين الفوق ما عرف شنو كيجر شي حاجه في السطح. ايوا صافي البنات هنايا كيف ما قلت لكم عندي لابابو كيقطر البنات، والله ما نكذب عليكم عرفتي فاقسني داك لابابو. ان شاء الله غادي نديرو شي تعديلات في الكوزينه، ولكن ماشي دابا. الواحد تيجمع هكا شويه ديال الفلوس باش مني ديري تعديلات في الكوزينه وتقاديها تلقاي بعدا باش بحال هكا باش تقومي بالكوزينه. يعني الكوزينه راه لا بديتيها خاصك صافي تكمليها، ماشي غير تبدايها وتخليها. هادشي اللي كاين. وغادي نخليكم شويه مع شويه ديال الموسيقى، وديك الساعه نرجع معاكم. صافي يا البنات. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا. لان ضروري في رمضان الزيتون ما كيخطاناش من المائده المغربيه. انا كنفضل هذا الزيتون هذا ديال الدار، وغادي تشوفوا معايا ان شاء الله كيفاش غادي ندير ليه. غادي نرقدوا في زيت العود وكالعشوب وهذا. وصافي هادشي اللي كاين البنات. ضروري كنزيد وليداتي يشقاو معايا، عوض ما يبقاو هكا يتضاربوا مع بعضياتهم ولا يخرجوا برا كيجبدوا لك الصداع. ولا انا جربتها البنات، اقسم بالله جربتها. فاش طلقت ولدي قالوا لي لا علاش نتيا ساده عليه وهذا. والله الا فاش كان كيدير التلفازه بحال هكا ولا كيحفظ ولا
ما نكذبش عليكم، فاش كان كيحفظ البنات وكيلعب هنا في الدار مع خوتو وداك الشيء كان درويش. ومني طلقتوا البنات للزنقه كيقولوا لي العيالات بحال هكا، لا راه هو راجل ما خاصكش تبقاي حابساه، وهذا راه هو باقي صغير. فاش طلقتوا ولا قبيح البنات، قبيح ما نعاودش لكم، ولا ما كيتصنتش وهذا. ولكن صافي كنخرجوا للزنقه مع اختو اللي كتقرا في السادس وهو تيقرا في الثالث، كنخرجوا بحال هكا باش يلعب شويه وصافي، وكنطلعهم. هنا البنات من بعد ما سالينا كلشي صافي درت واحد الطويجين للعشاء. ما وريتكمش البنات في الغدار، انا قليت الحوت. تقولوا لي ثانيه ليلى الحوت، قلينا الحوت ضروري نهار السبت في الغدا كيجيب لينا راجلي الحوت هكا، قليناه وتغدينا به صافي. وخا روينه البنات، الروينه راه عرفتي راه ما وريتكمش الروينه كامله، راه انا ما بغيتش نوريكم هذيك الروينه كامله، كون وريتها لكم راه تخلعوا والله. راه كلشي جبدته كاع الكوزينه كامله جبدتها، بقى لي البنات دابا غير الميعنات ديال الزيكس. ان شاء الله غادي نغسل، انا عندي غير الكوكوطات بجوج اللي مسخين، وديك البريمه ديال الكسكسو، وعندي واحد الكاميله واحده اخرى. المهم هنا البنات بغيت نوريكم كيفاش كنرقد انا داكشي. انا كنخلي غير حتى كتبقى رمضان شي 3 ايام ولا 4 ايام ولا سيمانه كاع وتنرقد هاد الشيفلور. عرفتي انا كيحمقني البنات هاد الشيفلور، كنحطو هكا مع الزيتون، كندير الشيفلور كندير معاه الحامض والملحه بطبيعه الحال، والماء كيكون غليان البنات، غليان يعني خارج السبوله ديالو كيف ما كنقولوا. هانتوما راه كتشوفوا راه سخون بزاف البنات. هنا فين دغيا 3 ايام ولا 4 ايام كيرقاد هذاك كتاكليه. المهم من بعد ما دزنا الترقاد ديال الشيفلور غادي ندوزو للزويتينات بطبيعه الحال، الزويتينات ديال الدار مشقوقين على اليد البنات. هنا غادي نشدو جبيبينيه ولا زلافه، غندير فيها شويه ديال التحميره وغادي نكب فيها هكا الزيت. ما غنديروش البنات التحميره نيشان فوق من الزيتون، هذا راه كيديروه السراغنه بزاف، قلعه السراغنه كيديروه بزاف. فاش كتمشي عندهم كيحطوه لك غير هو والله العظيم. هنا درت شويه ديال الملح البنات صافي، ودرت انا كان عليا ندير الملحه مع التحميره البنات، ديروها نتوما مع التحميره، ولكن انا نسيت ودرتها تما. هنا غادي ندير هكا شويه ديال الثومه. الثومه درتها هي الاولى مع الملحه، درتهم مع الزيتون، والشوينيه درتها مع ديك التحميره والزيت وصفيتهم. درت ورقه سيدنا موسى، وكديري الزعتر بطبيعه الحال، وكديري 2 حامضات مصيرات. انا درت 2 حامضات لان عندي الكميه ديال الزيتون كبيره. وصافي كتكبي الزيت الكافي اللي غادي تخلطي فيه كل شيء، وتيولي على هذا الشكل هذا. هذا الشيء اللي كاين البنات، نتمنى يعجبكم هذا الزيتون اللي كنصايبو حنايا. وصافي هنا عندي المكور، كنقولوا ليه المكور ولا ما عرفتش يقولوا ليه الشواقيله ولا ما نعرف. المهم كنقولوا ليه حنا المكور. شديتو حتى هو درتو هكا نجرتو، ولكن كان عليا ما نجروش البنات، جا رقيق بزاف. غادي تشدو تقبطو ديروه غير بالموس، جاب الموس والله الا جاب الموس زوين بزاف. هنا درت ليه نفس الطريقه، درتو في القريعه بحال هكا، عمرتو، درت فيه الملحه والحامض والماء اللي غيكون غليان بزاف البنات. وصافي هادشي اللي كاين. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هادشي اللي درت. غادي ندير تخيزو، غادي ندير شحال من حاجه. لفت وخيزو حتى هو كندير ليه نفس الطريقه. هنا البنات كيف ما كتشوفوا شريت هاد كيقولوا ليها السوبيره، كنقولوا لها حنا السوبيره، هذه ديال الحريره شريتها، وثمن اللي رخيص البنات، ماشي شي ثمن غالي الحمد لله. غنوليو نديرو فيها ان شاء الله الصوبه الحريره في رمضان. وكيف ما كتشوفوا البنات رانا درت هذاك المجر هكاك فوق من الماكينه ديال الصابون، درت فيه العطريه اللي قريب ليا هكا البوطه. وهذه بغيت نهضر لكم البنات على هذه اللي كنت شريت ديال العطريه، راه خرجت ليا البنات فالصو، شي حاجه اللي خايبه. بغيت غير نقول لشي وحده من البنات الا شراتها ولا اللي بغات تشريها ما تشريهاش، لان شري ديال الميكا البنات، شريو ديال الميكا باش تجيو تشريو هذه راها كتصدي وكيوليو فيها بحال هكاك بحال الريوق بحال هذا، واخا تقيسيها غير بيدك تتولي خايبه. انا شنو اللي درت البنات، حيدت منها العطريه، درتهم في الحكيكات ديال الميكا، تنشري هذوك ديال العطريه، غسلتها مزيان صافي، مسحتها صايبتها، غادي نحطها غير فوق الثلاجه ونخليها
صافي ما غاديش نديرها زعما. والله الا راه شريتها ب 3000 ريال، فلوسها راه زاش نقول لكم ماشي حلال والله العظيم. انا حطيتها تما ما عجبنيش الحال، وليت حيتها وصافي. هادشي اللي كاين البنات. ساليت كل شيء، باقي ليا غير نصبن شي مانطات ونصبن الحوايج الرقاق راه كتصبن فيهم بنتي لتحت. الله يخلي لكم وليداتكم يا ربي. وكيف ما قلت لكم هنا فوق الماكينه، هنا فوق الماكينه البنات هانتوما مالي هذه ثاني تهزت الفوق معليش. المهم هنا فوق الماكينه البنات درت هذا المجر هذا الصغير، وهنا درت اتاي، وهنا درت السكر. هذه البنات رانا شريتها على حساب الحريره، ومازال غنشري ديك بحال القليله اللي فيها ديال التراب وفيها الروبيني. المهم رانا كنت كنصور هنا الطويجين، انا صافي حيدت عليا الطويجين وصافي. لتحت هنايا البنات درت هاد المجوره هادو، ما عرفتش واش يبانوا لكم ولا لا. ها نتوما درت فيهم هذوك المميعنات اللي خاصين اللي هكا خاصيني وهذا وصافي. هادشي اللي كاين. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ما تنساونيش من اللايك واشتراك في القناه. شوفوا البنات رانا مريضه والله العظيم. صافي ها نتوما. المهم هادو اللي راه قد دابا داك المكور ولا ما عرفتش اش كيقولوا لي، حنا كنقولوا ليه المكور. ايوا صافي هادشي اللي كاين. هادي راه صافي خساره هادي بلا ما يشريها الواحد. والزويتينات وليت درتهم هنايا الفوق. كنقول لكم السلام عليكم ومبروك عواشركم يا ربي، ودوز عليكم رمضان بالصحه والسلامه وطول العمر. بسلامه حتى الفيديو اخر ونتلاقاو.